السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. طبعا من الأمراض العصبية المهمة جدا واللي سهل علاجها ولكن يجب التشخيص المبكر فيها هو نقص الثيامين أو نقص فيتامين ب1. الحالة اللي قدامكم دي مصابة بنقص فيتامين ب1. بيكون العلاج سهل، جرعات كافية من فيتامين ب1 ويصبح الحيوان بخير. ولكن في ثقافتنا ان احنا اي مرض عصبي بنبدأ ندرجه تحت قائمة الدوشان أو الدوار أو الجنون، وبنبدأ نتعامل مع المرض على أساس إن هو ملهوش علاج. طبعا أنا حبيت إن أعمل كذا فيديو ورا بعض بحيث إن إحنا نتعرف على أهنه مرض ليه علاج وأهنه مرض ملوش علاج، بحيث إن أنت لو عندك حالة سهل علاجها تقدر إنك تنقذها بإذن الله تعالى. زي ما أنتم شايفين نقص الثيامين أو نقص فيتامين ب1 بيؤدي إلى حركة الرأس إما يمينا أو يسارا. طبعا بيجي بعد كده بيكون في ضعف في الشهية، الحيوان بياخد جنب أو بيبعد عن القطيع وبيمشي بدون هدف. لكن العرض الأساسي هو ميل الرأس يمينا ويسارا، وأحيانا بيصاب بالعمى، الحيوان ما بيشوفش سواء بعين واحدة أو بالعينين. زي الحالة ديت، الحالة دي بنفتح عينيها في الناحية ديت هي مش شايفانا، وهتبدأ أول هي ما تشوفنا بالعين التانية هتبدأ تجري، يعني هي ما بتشوفش بعين واحدة وعندها نفس العرض اللي هي بقى، ولكن ده كان تاني يوم ليها فقط. فلاك التشخيص المبكر بيساعدك على حل المشكلة بسرعة. يعني الحالة ديت بعد جرعة واحدة من العلاج، أول يوم خدت العلاج فيه لو لاحظتوا هنا بدأ تنعزل عن القطيع، فقدان للشهية، ما بتاكلش مع الغنم، بتتني راسها لجهة اليمين زي ما حضراتكم شايفين كده، ومنعزل عن القطيع خالص، ما بتاكلش، فقدان الشهية. بعد كده بتبدأ ان هي تبدأ في ارتعاش في حركة الرجل زي ما انتم شايفين، برضو ما هيش قادرة تمشي كويس. دي هي اعراض نقص فيتامين ب1. طبعا فيتامين ب1 مهم جدا في عملية التمثيل الغذائي، وعملية التمثيل الغذائي منها تخليق الجلوكوز وامداد المخ بالطاقة، وبالتالي نقصه بيؤدي الى نقص الطاقة اللي واصلة للمخ، وبيحصل زي انتكاسة في المخ، والحيوان بيحصل له المشاكل اللي انتم شايفينها. طبعا العلاج سهل جدا. في البداية العلاج الأساسي هو النيوروفيت. النيوروفيت ده مش شرط نيوروفيت، احنا عاوزين أي حاجة فيها فيتامين ب1، ولكن أنا بستخدم نيوروفيت بشري بيحتوي على فيتامين ب1 وفيتامين ب6 وفيتامين ب12. بندي منه 4 مرات يوميا، كل 6 ساعات بندي أمبول، تمام. وبستخدم معاه ديكلوفين وديكساميثازون أمبول، بديهم وريد. النيوروفيت بيتاخد عضل، وديكساميثازون وديكلوفين طبعا الدواء كله بشري، بدي الديكساميثازون والديكلوفين وريد، وبدي النيوروفيت عضل. كل يوم حقنة ديكساميثازون وحقنة ديكلوفين، والنيوروفيت 4 مرات يوميا. لو هي نعجة مش ذكر بنبدأ ان احنا ندي ديكساميثازون مرة واحدة بس، وبقية الجرعات زي ما هي. طبعا هنا بندي ديكلوفين وديكساميثازون أمبول لتقليل الآلام الناتجة عن نقص الثيامين، لأنها بيعمل نخر في الجمجمة وبيسبب ألم قوي جدا للحيوان، وبيكون الألم ده هو سبب الحالات العصبية اللي احنا بنشوفها. فبنساعد على تقليل الألم علشان الحيوان يبدأ ياكل ويشرب ويختلط بالقطيع ويقلل الإحساس بالألم عنده. من الطبيعي إصابة حالات فردية في القطيع بنقص الثيامين أو نقص فيتامين ب1، ولكن أكتر من 10-15% في القطيع. ده شيء مقلق جدا، وبيكون السبب الرئيسي لو حالات جماعية في القطيع. أكيد المية بتاعت الشرب عندك، لو أنت بتشرب من بير ولا حاجة، بيكون نسبة الكبريت زايدة شوية في المية. طبعا نسبة الكبريت لما بتزيد من الأشياء اللي بتقلل من امتصاص فيتامين ب1 في جسم الحيوان ويسبب مشاكل. في الحلقة اللي فاتت لما اتكلمنا عن الدوران اللي سببه الدودة الشريطية متعددة الرؤوس، كانت السمة أو الصفة أو العرض الرئيسي هو دوران الحيوان حول نفسه في دوائر متعددة. هو ده العرض الرئيسي اللي بنحدد بيه المرض، وأكتر مرض بيسبب الدوران. في حالات نقص الثيامين أو نقص فيتامين ب1 بيكون الصفة
الرئيسية هي ميل الرأس يمينا أو يسارا. الحيوان طبعا الحيوان ممكن فيما بعد بيبدأ يحصل له تشنجات ورجليه مش قادرة تشيله، عدم الاختلاط بالقطيع، الدخول في حالات تشبه حالات الاكتئاب وما إلى ذلك. ولكن في مرض تاني هو اللي هو مرض الليستيريا. في الليستيريا ديت انا بقول لكم عشان الاعراض كلها بتتشابه مع بعضها، فعاوز الناس ما تتوهش. بالنسبه للليستيريا بتلاحظ منظر الحيوان في الحالات كلها متشابه، هتلاقي في ودن طالعه ودن نازله، ده بسبب ان فيه شلل نصفي في الوجه. هتلاقي نص الوجه بنص الفك بفتحه الانف بالعين، هتلاقي فيها زي العين مقفولة شوية، الفك فيه زي شلل. فده الليستيريا بتلاحظ ان في ريالة في ناحية الشلل، الحيوان مش قادر يسيطر على اللعاب ومش قادر يمتص اللعاب اللي بيسيل منه. فده الليستيريا. طبعا الليستيريا بيكون علاجه جرعات مكثفة من البنسلين بروكاين، طبعا مع وجود الديكساميثازون والديكلوفين لتقليل الألم. ده اللي عاوز اوضحه لحضراتكم النهارده. يا ريت لو الفيديو عجبك تشترك في القناة وتدعمنا بلايك.